اهلا وسهلا احبائي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحلوه اللي لذيذه بزاف خصوصا لعشاق الحامض وما فيهاش المقادير بزاف. بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا المقادير والطريقه. ولا عجبتكم الحلوه ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا كاس ديال السكر سنيده، نفس العبار ديال الكاس زبده دايبه ولا خليط بين الزبده والزيت، كاس ديال مايزينا ولا نشا الذره، جوج بيضات، دقيق كيبقى على حسب الخليط، تقريبا خدات لي انا 400 غرام، كيس من الخميره الحلوه وجوج معالق كبار من بشور الحامض. ثم مقادير العجين. الطريقه غادي تبقى سهله. غادي نبداو بالزبده هي الاولى اللي ذوبناها، اللي غادي نخلطوها مزيان مع السكر سنيده ومبشور ديال الحامض. غادي نضيفوا لهم جوج بيضات ونستمروا في الخفق. غادي نبقاو نستمروا في التحريك حتى يتجانسوا لينا المكونات. من بعد غادي نضيفوا كاس ديال المايزينا. من بعد ما خلطنا المايزينا مع باقي المكونات غادي نبداو نضيفوا الدقيق غير بشويه بشويه مع كيس ديال الخميره ديال الحلوه حتى تكون لينا واحد العجينه اللي رطبه. حنا من بعد ما كملت الكميه كلها ديال الدقيق، تقريبا خدات لي 400 غرام ديال الدقيق، كما كتلاحظوا العجينه كتكون رطبه. غنبدا نشكل واحد الكويرات صغيورين، اللي بغات تجيبهم في نفس الحجم يمكن ليها توزنهم. غادي نستفهم فوق من لاطه اللي غادي تدخل الفران.
غادي ندخلهم الفران اللي سخنت من قبل على درجه حراره 160 درجه. غادي نشعل عليهم من الفوق حتى يتشقوا ليا، عاد غادي نهبطهم نشعل عليهم من التحت، تقريبا كياخذوا ليا 15 دقيقه. بالنسبه للتزيين غادي نحتاج واحد الكميه من عصير ديال الحامض وسكر كلاصي. مباشره من بعد ما خرجتها من الفران غادي نبدا نغطسها في عصير الحامض ونفندها في سكر كلاصي. اللي بغات من بعد ما تغطسها في الحامض وتهزها تخليها ترتاح واحد 15 دقيقه ولا 10 ديال الدقائق تشرب الحامض مزيان، عاد تفندها في سكر كلاصي يمكن ديرها. غادي نستمر بنفس الطريقه نغطسها في عصير الحامض ومن بعد نفندها في سكر كلاصي حتى نكمل الكميه اللي عندي. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى اللي كتجي منسمه بمذاق ديال الحامض. بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهمش مذاق ديال الحامض اولا كيجيهم مجهد، يمكن لهم يعوضوا في العجين بشورة الحامض بشورة الليمون وعصير الحامض بعصير الليمون. غنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى من الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. غادي نخليكم في امان الله الى الفيديو الماجي ان شاء الله.